مرحبا وكيف الحال؟ يا بخت التمر على كتر محبينه. من أكثر الأسئلة اللي عم بنسألها في الفترة الحالية على القناة، إيش بدنا نسوي بالتمر في رمضان؟ عادة متعودين عليها في ساعات الإفطار وما بننلام. تمر مبارك وطعمه لذيذ وزاكي. في حلقتنا لليوم، إذا أنت من الناس المصابين بالسكري أو عندك مقاومة أنسولين، ملتزم بحمية الكيتو حتى تخسر وزنك أو تشفي السكري، أو ملتزم باللو كارب حتى تثبت وزنك أو حتى ممكن تنزل أثناء ممارسة الرياضة، هذه الحلقة أكيد لك. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالتمر، وخصوصا بالشهر الفضيل. حنحكي هل التمر بيرفع السكر أو لا، خصوصا لمريض السكري. حنحكي هل بيقدر الواحد اللي في حمية الكيتو يلتزم بالتمر أثناء رمضان ولا لا. وحنحكي إنه قديش كم من تمرة ممكن تاخدها في يومك، سواء كنت عامل كيتو أو حتى لو كارب. هل هو مسموح أصلا في اللو كارب؟ حنحكي عن كل ما يتعلق في التمر. في بداية حلقتنا وقبل ما أبلش في مستوى الحلقة، هل أنت من الناس اللي بتاخد تمرة ولا ثلاثة؟ وهل أنت بتآمن إنه الثلاث تمرات مفيدة والتنتين سيئة؟ حنجاوب حتى على هذه الخزعبلة. المهم، جيب ورقة وقلم وفنجان قهوة، خلينا نسجل كل التفاصيل وراجعين بعد الفاصل. التمر ممتاز جدا لصحة جسم الإنسان. فالتمرة الواحدة بتحتوي على 15 جرام أو ملي جرام من المغنيسيوم، بالإضافة لاحتوائها على 235 ملي جرام من البوتاسيوم. هذا الاشي بيخليها ممتازة جدا للناس اللي بيمارسوا التمارين الرياضية وعمالهم بيعملوا في أجواء حارة، فبتعوضهم من البوتاسيوم والمغنيسيوم بيفقدوه أثناء التمرين. بتحتوي تقريبا التمرة من 1.5 ل 2 جرام من الألياف، الاشي اللي بيخليها ممتازة لتحريك الجهاز الهضمي، فهي مسهل من العيار الثقيل. فإذا عندك إمساك فعليك بالتمر، إلا إذا كنت بتعاني من السكر ومقاومة الأنسولين. المهم، استهلاكك للتمرة الواحدة ممتاز، لكن بدك تكون عارف إنه التمرة الواحدة اللي وزنها فقط 24 جرام فيها تقريبا 18 جرام من السكر، إذا عم نحكي عن التمر المجدول أو المجهول. استهلاكك للتمرة الواحدة في 66 سعرة. لكن المشكلة هو في الجواب على السؤال التالي: هل التمرة أو التمر بيرفع السكر في الدم؟ الجواب الواضح والصريح: أكيد طبعا. التمرة تقريبا 68% من وزنها هو عبارة عن سكر. اوكي انه جزء كبير من السكر اللي فيها من الجلوكوز، وهي منخفضة الفركتوز بالنسبة لبقية الفواكه، وهذا بيجعلها بترحم الكبد وما بتسبب له الياف او دهون على الكبد. لكن بدك تعرف انه هي افضل علاج لمرضى السكر النوع الاول اللي بيصير عندهم هبوط. فبممارستنا للعيادة، مرضى السكر النوع الاول لما يصير عندهم هبوط بيرتفع السكر عندهم بالدم لما بياخذوا تمرة واحدة من 30 الى 50 قراءة. يعني إذا السكر عندك 100 فتوقع تلاقيه 150 لما بتاخذ تمرة واحدة. السكر الطبيعي عند جميع الناس من 70 إلى 100 ملي جرام بير ديسيليتر، يعني كل الدورة الدموية من أولها لآخرها فيها من 4 إلى 5 جرامات من السكر، يعني معلقة شاي صغيرة من السكر بتعطيك الطاقة في كل جسمك باللحظة الواحدة. التمرة فيها من 12 ل 18 جرام من السكر، يعني التمرة الواحدة فيها بضعفين لأربع أضعاف كل السكر الموجود في كل الدورة الدموية. فطبعا بدها ترفع لك السكر في الدم. بغض النظر إذا أنت أكلتها فردي أو زوجي، فما في داعي تخلط السنة بالعلم. كل ما كان السكر الموجود في التمرة أكثر، كل ما رفعت لك السكر في الدم أكثر، وكل ما كانت مقاومة الأنسولين عندك أكثر، هذه التمرة بتقدر تأذيك أكثر بغض النظر عن فوائدها. وإذا بدنا نجاوب السؤال الواضح والصريح إنه إيش أفضل وقت ممكن نستهلك فيه التمر حتى ما نرفع السكر كتير وما نؤدي لخروجنا من الكيتو ونزيد بوزننا، ففي رمضان في عندك وقتين ممكن تاخذ التمر وممكن تعكسهم لكل شهور السنة. أول وقت هو وقت الإفطار، عم نحكي عن وقت المغرب، بعد الأذان وقبل صلاة المغرب، قبل بنص ساعة لربع ساعة من وقت تناولك للطعام. بكل بساطة لأنه أنت التمرة الواحدة حترفعك 50 قراءة سكر أو 30 قراءة سكر، فما بدك أنت تاخذ معها نشويات الخضار بالإضافة لبروتينات، اللي عادة البروتينات بتزيد من كفاءة السكر في رفع السكر عندك في الدم. الوقت الثاني اللي ممكن أنت تاخذ فيه التمر إذا ما أخذته على وقت الإفطار، إنك ممكن تاخذ التمر في بعد صلاة التراويح، يعني قبل النوم. بكل بساطة لأنه أنت أكلت وجباتك وعملية الهضم مستمرة، نزل البروتين، صار وقت تاخذ فرضا النشويات، أخذته بعد التراويح اللي فيها أصلا نشاط رياضي، حركات الصلاة، عملية المشي في الجامع والمن وإلى الجامع، خصوصا بتروح مشي عليه، رح يخلي مقاومة الأنسولين عندك تنزل، وبالتالي بإمكانك تاخذ التمرة بعد ما ترجع من الجامع وقبل ما توصل وتروح بالنوم.
طبعا المغنيسيوم الموجود في التمرة كفيل انه يخليك تنام بعمق اكثر لما بتستهلكها. لكن السؤال اللي بعده، هل اذا انا بعمل كيتو والتزمت بهذه المواعيد بخرج من الكيتو؟ الجواب بيعتمد على حالتك الصحية، على مقاومة الانسولين، وعلى نشاطك الرياضي. يعني اذا التزمت بالكميات اللي رح نحكيها في اخر حلقتنا لليوم اكيد ما بتطلع من الكيتو اذا ما عندك مقاومة الانسولين. لكن كل ما زاد مقاومة الانسولين اكثر وكل ما زاد عندك مرض السكري سوءا، فالتمرة بتقدر تطلعك من الكيتو وتهري شرايينك. على كل التزم في الكميات اللي حنحكيها في آخر الحلقة، وإن شاء الله الأمور خير. يفضل أنك تلتزم بالتمارين اللي حنحكيها أثناء الحلقة. وإذا أنت ما عندك سكري ولا مقاومة أنسولين ولا عندك زيادة وزن وعندك السؤال هل التمر بيقدر يزيد وزنك؟ بكل بساطة بقدر أقول لك وبشرك إنه التمر قادر جدا على زيادة وزنك. فأثناء ممارستنا للعيادة، الناس اللي عندهم أوزان قليلة، من أهم الاستراتيجيات اللي بنمشيهم فيها أثناء علاجهم هي إنه بنعطيهم التمر حتى نزيد أوزانهم. فإذا أنت بتلتزم بنفس البروتوكولات لزيادة الوزن اللي بنعملها مع مرضانا وبتاكل كميات كبيرة من التمر بالذات مع السكريات والبروتينات والدهون، فأنا بضمن لك زيادة وزنك. فالتمر زيه زي أي سكريات أخرى، أكيد رح يتم امتصاصه على شكل بالآخر جلوكوز وفركتوز. الفركتوز حيعمل مقاومة أنسولين اللي حيزيد من الأنسولين، هرمون الأنسولين وظيفته بناء الدهون. الشغلة الثانية، هل التمر مسموح إلي في اللو كارب لأني وصلت وزني وما عندي مشكلة؟ بقول لك بكل بساطة أكيد التمر ممكن تدخله في اللو كارب. فاللو كارب كمية السكر المسموحة له كبيرة، وإنت مش مطلوب منك تدخل في حمية الكيتو ولا بدك توصل للحالة الكيتونية. فدخولك أو خروجك للحالة الكيتو ما بيكون وقتها هو الهدف. فأكيد مسموح إنك تستخدم التمر بس بكمية المقادير اللي نحن نحكيها في آخر الحلقة. الشغلة التالية، هل أنا لازم أعمل تمارين رياضية حتى أقدر أكل تمر؟ إذا أنت من الناس اللي عندك زيادة بالوزن وعم تلتزم بالكيتو حتى توصل لوزنك المثالي وبدك تستفيد من شهر رمضان المبارك لأقصى حد أو من حتى كل شهور السنة، فضروري أنك تمارس الرياضة إذا تدخل التمر في رمضان. إذا بدنا نتكلم عن أوقات المفضلة أنك تستخدمها أو تلتزم فيها التمر، بكل بساطة بقدر أعطي 3 أوقات. أفضل أوقات لممارسة الرياضة هو أنك تاخذ رياضتك صباحا، يعني بعد ما تصحى من النوم. بهذا الوقت بكون انت اساسا صايم وقدامك يوم طويل من الصيام، تمرينك بيرفع هرمون النمو وصيامك بيرفع هرمون النمو. دخولك للحالة الكيتونية حيكون من المرحلة العميقة جدا، وبالتالي لما بتاخذ تمرتك على الافطار ما راح يؤدي ارتفاع السكر من التمر لاخراجك من الحالة الكيتونية. اذا بتخاف انت من العطش والدنيا عندك شوب وبتخاف تهلك في شغلك، بكل بساطة اجل تمرينك لقبيل ساعات الافطار، ساعة او ساعتين، وقتها بكون وقت ممتاز ترفع الحرق، تدخل أكثر في حمية الكيتو، قلل مقاومة الأنسولين في العضلات. حتى هاي التمرة اللي حتاخدها أو حسب العدد اللي حكي لك إياه بتكون ممتازة وما بتأدي لخروجك من حمية الكيتو. أسوأ وقت ممكن تاخد في التمرين وهو الوقت الثالث المتاح أكيد، إنك تعمل تمرينك بعد وجبة الإفطار أو مباشرة بعد التراويح. فيها مشكلة إنه أول إشي أنت عامل ماخذ وجبات دسمة وهاي الوجبات موجودة لسه في الأمعاء، فتمرينك حيعمل عسر هضم. بالإضافة إنه إذا أنت بدك تنام على الساعة 12 ولازم تنام، فأنت فعليا عم ترفع الحرق وبتزيد نشاط الجسم في الوقت اللي أنت لازم تنام فيه. فبفضل أكيد أثناء فترات الصيام خلال النهار، ويا محلى لو كان تحت أشعة الشمس حتى تخسر دهون البطن. وهون بنوصل للسؤال إنه كم تمرة بقدر أستهلك في يومي برمضان؟ عندي هاي فترة الإفطار فيها بدي أضلني أضرب فيها تمر للأذان. بكل بساطة حسب أنت شو بدك. هل أنت إنسان بدك تحافظ على صحتك وبتقلل السكريات حتى تضمن هذا الهدف؟ أو أنت إنسان يعني بدك تاكل شو ما بدك، يعني ما بتهتم بصحتك؟ ما بدك تهتم بصحتك مش بس خذ تمر وحلويات وخبز ونشويات، ما تخلي إشي قدامك في نفسك، بالنهاية ما عندك هدف يعني. أما الأشخاص اللي بيعملوا اللو كارب واللي طلعوا من حمية الكيتو ما بدهم يزيدوا يبالغوا في التمر أو في السكريات، فبكل بساطة بقول إنه حتى تضلك في ضمن إطار حمية اللو كارب بإمكانك تاخذ من 3 إلى 4 تمرات. فالثلاث تمرات عم نحكي أو 4 تمرات عم نحكي عن تقريبا 80 جرام من السكر. وإذا أنت ملتزم حمية الكيتو بالأساس يعني 50 جرام بالسكر ل 100 ل 80 عم نحكي عن 130 جرام، لساتنا في الحدود الآمنة لللو كارب. الحد الأقصى لللو كارب بجوز 120 ترى، فيعني فالثلاث لأربع تمرات حسب حجمها هو المناسب للناس اللي بيعملوا اللو كارب. أما للأشخاص اللي بيعملوا حمية الكيتو فبيعتمد على نشاطهم الرياضي. يعني إذا أنت ما بتعمل نشاط رياضي وعندك مقاومة أنسولين، قد تكون تمرة كفيلة يعني تمشي،
بس إذا عندك مقاومة انسولين عالية، هاي التمرة قد تكون كفيلة بتثبيت وزنك أسبوع كامل في صيام رمضان. يعني بفضل إنه الناس اللي بيعملوا كيتو لخسارة الوزن إنه ياخذ من تمرة لتمرتين، وحتى يضمن إنه التمرتين ما يطلعوا برا الكيتو، اعمل تمرين رياضي قبل ساعات الإفطار أو صباحا، المهم إنك تعمل تمرين. أما الأشخاص اللي عندهم سكري فحنحكيهم آخر حلقة، لأنه بيعتمد موضوع السكري على قراءات السكر عنده في الدم وهدفه من الالتزام بحمية الكيتو. هل هو بده يشفي حاله ولا بده يمشي حاله مع العلاج؟ فبيختلف حسب هذا النوع. لكن يعني مريض السكري بتخيل ما يقدر ياخذ أكثر من تمرة واحدة. والأصدق من كلامي هو إنك أنت تقيس السكر قبل وبعد التمرة هذه. إذا كان الارتفاع مقبول ومع علاجك ماشي أموره، فخذ العلاج وخذ التمرة وسمي بالله حتى ما تخليها بنفسك. وبعد رمضان اوريدي الصيام الإسلامي بحسن أعراضك. لكن إذا بيرتفع السكر كتير بدك تضرب وحدات أنسولين عالية بالذات لمرضى السكري، فخلي قراءة تاخدك للتمر في أوقات الهبوط، فالتمرة بترفع 50. هلأ إيش أفضل أنواع التمر اللي ممكن أنت تستهلكها في رمضان؟ على كل أنا حطيت لكم القائمة في أفضل أنواع التمور، وهي موجودة في موقعنا اللي هو regime.com، فرح أعطيك بكل بساطة اللينك مثبت تحت الفيديو حتى تروح وتقرأ المقالة بالتفصيل وتشوف أنواع التمور اللي ممكن تاخذها بالترتيب. اختيارنا للتمور اللي احنا ناخذها لليوم والممتازة لمريض السكري واللي بيعمل كيتو ولو كارب بناء على شغلتين. الشغلة الأولى إنه يكون كمية السكر في التمر قليلة جدا، والشغلة الثانية إنه تكون الجلوكوز فيه أكثر من الفركتوز، لأن الفركتوز بيعمل دهون على الكبد. أول إشي إذا أنت مريض سكري وبدك تضمن إنك تقلل أقل ما يمكن من التمر أو السكر في التمر، فروح على الرطب، لأنه الرطب بيكون كمية السكر اللي فيه نص كمية السكر الموجود في التمرة الناضجة أو بالتمرة المجففة. التمر حسب أنواعه بتخيل أفضل نوع ممكن تاخده هو تمر خصاب، وأنا جبت التمور الموجودة في المملكة، وبالنسبة للموجودين في كل أنحاء العالم العربي، بالمغرب العربي والجزائر والعراق والأردن، كل واحد عنده تمره حسب المنطقة وحسب التجار ونوع الاستيراد عندهم. لكن أنا شفت الإحصائيات من هذا الموقع الرسمي السعودي لجامعة السعودية. المهم خصاب هو على رأس القائمة، بعدين خضير، موكل، قصبة، بالإضافة للتمر اللي أنا كتير بحبه وممتاز اللي هو التمر الصقعي، وحتى موجود عندنا بالأردن، في 74 جرام 47 جرام من السكر، بينما السكري بوصل 78 و80 جرام من السكر في التمرة في 100 جرام من التمر. بالإضافة بعديه بننزل للصفري، البرني، الصفاوي، وآخر إشي التمر المجدول. التمر المجدول أو التمر المجهول 100 جرام منه بيحتوي على 64 جرام من التمر، بينما الخصاب 38 جرام من التمر. ممكن يوصل السكر الموجود في 100 جرام من الرطب ل 24 جرام. عشان هيك بفضل اللي في موسم الرطب أكيد ما تروح على التمر، روح على الرطب، خصوصا إذا أنت بدك تنزل بالوزن أو بدك تشفي حالك من السكري. وبنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات إيش أفضل نوع التمور اللي أنت بتحبها وبتفضلها، وهل هي موجودة بالقائمة اللي حكيناها اليوم؟ الشغلة الثانية اكتب لي في التعليقات كم تمرة بتستهلك باليوم وخصوصا في رمضان. خلينا نتناقش في كل ما يتعلق بموضوع الحلقة في التعليقات. وعلى فكرة كل ما موجود في الحلقة من مصادر بالإضافة للمقالة كاملة موجود على موقع الإلكتروني، وعلى المقالة الموجودة ومثبتة في الديسكريبشن تبع الحلقة بالوصف، بالإضافة ومثبت في التعليقات. أكيد إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة لا تبخل على حالك بإنك تعمل اشتراك تعمل شير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بإنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مستنبطة من أسئلتك أنت. وأكيد بتقدروا تنضموا لعائلتنا الرائعة في الفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت، وبهنيهم لوصولهم 120 ألف عضو في هذا الجروب المغلق واللي موجود دائما في صندوق الوصف. وبتقدروا تتابعوني بيومياتي على الانستغرام والسناب شات والتيك توك. أهلا وسهلا فيكم في كل وسائل التواصل الاجتماعي، وبتتواصلوا معنا بالعيادة أكيد في www.samarsketolife.com. وإذا بدك تعرف معلومات إضافية لكيف تخسر 10 كيلو في رمضان أكيد شوف الرابط اللي هون مثبت لكم إياه. على خير، بنشوفكم على خير وبأمان الله، مع السلامة، باي.